عليكم. انا غادي ندوزو لا دوزيام بارتي ديال جيومتري دون ليسباس في لو كور ديال برودوي سكالير دون ليسباس. في هاد البارتي غادي نهضروا على l'étude analytique d'une sphère après l'intersection d'une sphère avec une droite et l'intersection d'une sphère avec un plan. Premièrement غادي نعطيو la définition d'une sphère. Une sphère راه هي toute point اللي بعيدة على واحد سونتر اوميغا اون ديستانس اللي هي ار اللي كنسميوه غايون دون سفير. دونك اون سفير هي فقط هاد السطح ديال هاد الكرة اللي عندنا مثلا السونتر هو اوميغا، راه اي بوان بعيدة على اوميغا بار فهي كتنتمي لسفير. دونك السفير هي اون بول خاوية من الداخل، سيولمون خاوية من الداخل، البول اللي عامرة من الداخل ماشي سفير. وهادشي اللي كتبين في هاد لا ديفينيسيون سوا اوميغا un point dans l'espace et R un nombre réel positif. Une sphère S de centre oméga et de rayon R, c'est tout point M vérifiant la relation oméga M est égal à R. Il y a tout point بعيدة على oméga centre la distance R. من بعد la notation d'une sphère كنديرو سمية السفير في الأول وكنديرو entre parenthèses centre et le rayon. C'est ça une sphère. وها واحد لا ديستان باش يبين لنا بعدا الصورة ديال une sphère كي داير. هي اون بول خاوية من الداخل كتميز بالسونتر ديالها و لو رايون R. ندوزو دابا ليكواسيون كارتيزيان دون سفير. هذا هو اللي مهم عندنا كاع في لو كور. راه درنا ديال لو بلون اللي ولنا كتكتب على الشكل AX بلس BY بلس CZ بلس T est égal à 0. هذه ديال لو بلون. دابا دون سفير كيفاش كتكتب داكشي كما كتخرج ولا كيفاش كتجبد راه درتوها في لو كور دون لو كلاس. دابا غادي نديرو غير ريزومي كيفاش الى عطاونا سونتر او غايون شكون هي ليكواسيون كارتيزيان. من بعد غادي نشوفو اللي مديفينيها بالديامتر ديالها. دونك عندنا هنا سوا اس اون سفير ديفيني بار son centre oméga de coordonnées A, B, C et rayon R. Donc l'équation de S s'écrit sous la forme كنمشي مباشرة كنكتبها x moins A au carré plus y moins b au carré plus z moins c au carré est égal à rayon au carré. دونك اش خصني نفهم في هادي؟ الا عطاوني واحد السفير وقالوك ها السونتر ديالها وها لو غايون ديالها ديريكتومون غادي نجي نكتب x moins a au carré plus y moins b au carré plus z moins c au carré est égal à le rayon au carré. D'accord. عطاونا مثلا واحد ليكزومبل مثلا بحال هكا x moins 2 au carré plus y moins 3 au carré plus z moins 4 au carré est égal à 5. أتقول c'est une sphère, l'ensemble des points qui vérifient cette relation, c'est une sphère de centre de oméga 2 3 4 et de rayon حيت قالك لو rayon هو au carré et de rayon R. هنا خص تكتب شي حاجة au carré. 5 شكون هي un nombre au carré هو racine de 5 au carré. Donc de rayon racine 5. دابا إلا عطاونا une sphère définie par son diamètre. Soit S, une sphère définie par son diamètre AB tel que A de coordonnées X, A, Y, A, Z, A et B de coordonnées X, B, Y, B, Z, B. L'équation de S s'écrit sous la forme x moins xa fois x moins xb plus y moins ya fois y moins yb plus z moins za fois z moins zb est égal à 0. دابا واش مفهوم الفرق؟ هنا عطاونا السونتر خو غايون وهنا عطاولك الديامتر ديال السفير وطلبوا منك ليكواسيون كارتيزيان. هادي راه ايكواسيون كارتيزيان باش ما نضبطوا هذا الخطا، حيت هذا الخطا كيوقع فيه بزاف ديال لي زيليف. راه
شكون هي ليكواسيون كارتيزيان؟ ليكواسيون كارتيزيان هي لا رولاسيون اللي كتربط لي كوردوني de tel que soit le point appartient à une sphère. كيما خدينا بوان من السفير، لا رولاسيون اللي كتربط لي كوردوني ديال ديك البوان هي اللي كتسمى ليكواسيون كارتيزيان. هذه راه كتعطينا لا رولاسيون اللي كتربط لي كوردوني ديال لي بوان ابارتيان سفير، وحتى هذه كتعطينا العلاقه اللي كتربط لي بوان لي ابارتيان سفير. دونك هذه سي اون ايكواسيون كارتيزيان وهذه سي اون ايكواسيون كارتيزيان. من بعد غادي نمشيو نشوف واحد اون اوتر اكريتور بور ليكواسيون كارتيزيان. شكون هو الخطا دابا؟ الخطا هو ليليف كيسحبوا راه غير هذه هي ليكواسيون كارتيزيان وكلشي كيبغي يوصل لهاد ليكواسيون، كلشي كيبغي يديرها صافي. كلشي ما عرفتش على هاد الفكره منين جات، كلشي كيبغي يديرها. في الاخير كنقدروا نوقعوا في شي اخطاء في هاد لي زونتونتيتي روماركابل، كنبغيو نديروا واحد ليدونتيتي روماركابل وكنطيحوا في اون غران فوت، كنصدقوا مشى لنا التمرين كامل. دونك ليكواسيون كارتيزيان خصني نعرف غير نوصل لواحد الريلاسيون اللي كتربط لي كوردوني با بلوس. دابا كاينه هادي، الا وصلتي لهادي ديرها، وصلتي لهادي ديرها، وصلتي للثالثه اللي غادي نديرو حتى هي صحيحه. Maintenant, on passe au paragraphe de détermination de l'ensemble des points M, vérifiant la relation suivante. قلنا فين كيطلبوا لنا détermination des points، خصنا بعدا نقولوا c'est quoi s'agit-il l'ensemble des points، واش سفير ولا بلون، حيت حنا خدامين هنا في ليسباس، عندنا دابا سفير ولا بلون. ومن بعد تعطينا الا كانت سفير غادي تعطينا سونتر الغايون، حيت لا سفير كتعرف فقط بسونتر والغايون ديالها. بلون ماشي بلون، حيت اللي قلنا ليكواسيون دو بلون كتكتب على شكل اكس بلس بي اكغيك بلس تي زد بلس دي ايتيغال زيرو. هذه هي توجور هي ليكواسيون كارتيزيان دان بلون. فيكتور نورمال ديالو شكون هي كوفيسيون ديال اكس، كوفيسيون ديال ايغريك، كوفيسيون دو سي. هادشي راه خصك تعرفو، هادشي راه قلناه في البارتي الاولى وخصو يتضبط. دابا الا عطاونا هاد لونسومبل دي بوين ونطلبوا منا نديتيرمينو شكون هو، اول حاجه كدير عاوتاني عافاكم هادي نتبعوا ليها بزاف ومزيان، حيت راه كل الا مشيتو كتشوفوا في الكتوبه راه كاينه واحد الكتابه واحده اخرى، وكاين اللي كيقول لك عاوتاني هادي راه خطا، راه ماشي خطا، راه صحيحه. هادي علاش كنعتمدوا، وهذه هي اللي كتعطى بزاف في الناسيونال. حتى الا تعطات شي حاجه تعطاتي في الناسيونال، ما كتعطاش هذيك الاخرى اللي كتذكر في الكتب. راني نقول لكم كيفاش. هذه كوفيسيون ديال اكس او كاري سي 1، كوفيسيون دو ايغريك او كاري سي 1، كوفيسيون دو زد او كاري سي 1. هنا سولمون 1، حيت غادي تمشيو تشوفوا في شي كتوبه راه كيقولوا هنا 2 ا، 2 فوا ا، 2 فوا بي، 2 فوا سي. حنا لا، حنا خدينا ا، الكونفيسيون ديال اكس هو اللي كنهزو، كونفيسيون دو ايغريك هو اللي كنهزو، كونفيسيون دو زد هو اللي كنهزو، وكيبقى لنا واحد لو نومبر في الاخر بوحدو ايتيغال تو ايتيغال زيرو. دونك الا قالوا لكم ديتيرميني لونسومبل دي بوين، اش كدير؟ بروميير ايتاب كتمشي تحسب هاد الدلتا اللي شكون هو هاد الكوفيسيون دو اكس، كتهزو كدير له او كاري، هذا او كاري، هذا او كاري موان 4 دي. كتحسب هاد لو نومبر، كتحسبو هو الاول. الله يرضي عليكم فاك، حيت ما عرفتش انا علاش ليليف في كيشوف بحال هذا ديتيرميناسيون ديال لونسومبل دي بوين كيمشي كيقلب على لي زيدونتيتي روماركابل، يقدر طيح في شي خطا لا قدر الله، يقدر يمشي التمرين كامل. وهذه مقبوله في لا كوريكسيون، مقبوله في الناسيونال، الا درتيها راه فغي وصحيحه، حيت عندك في المقرر ديالك. عاوتاني اللي بغا يبدا عاوتاني كما درنا في لوكور، يدير لونتيتي روماركابل اكس او كاري، يجيب لها هاد ا اكس من هنا، ويشوف داكشي اللي خاص وينقصو باش يكمل لي دونتيتي روماركابل، باش يطيح في هذيك ليكواسيون كارتيزيان ديال السفير اللي درنا في لو اكس موان ا او كاري بلس ايغريك موان بي او كاري بلس زد. ولكن علاش نضرب ديك التماره وانا عندي هاد لا فاصون ساهله؟ حسب هاد العدد، كندوز دوزيام ايطاب اللي كنحسبو، كنشوف الا كان بوزيتيف ديريكتومون كنقول الوغ لونسومبل دي بوين ام اكس ايغريك زد كي فيريفي لا ريلاسيون اللي شفنا قبل. سي اون سفير اس دو سونتر اوميغا. اوميغا شكون هما لي كوردوني د اوميغا؟ بلا ما ندير ايدونتيتي روماركابل، كنهز الكوفيسيون د اكس كنضربو في الموا كنديفيزي على 2، كوفيسيون دو ايغريك كنضربو في الموا كنديفيزي على 2، كوفيسيون دو زد كنضربو في الموا كنديفيزي على 2. سي تو سامبلومون، ما كاين حتى حاجه معقده. اي دو غايون شكون هو؟ غاسين دلتا اللي حسبت هذا سور 2. وهاني ساليت، ما غادي نستغرق
حتى 2 secondes. وانا جو سوي سور اللي كيحط الناسيونال بغا هاد لا ميثود، حيت راه الناسيونال راه خصكم تعرفوا هاد المساله، راه كل كيستيون محسوب له حتى لو طون اللي خصك دوز فيه. صافي هاد الكيستيون مثلا غادي دوز فيه 2 secondes محسوبه، دونك الا شفتي ديري 2 secondes ما تبقاش تقول راه مشى عليا الوقت ولا. Deuxième cas, il a qu'un delta est égal à 0. Il a qu'un delta est égal à 0, alors l'ensemble des points m, x, y, z est le point oméga de coordonnées moins a sur 2, moins b sur 2, moins c sur 2. A ou le coefficient de x, b ou le coefficient de y, c ou le coefficient de z. Et on a terminé, il a qu'un delta est égal à 0. Et il a qu'un delta inférieur strictement à 0, négatif, alors l'ensemble des points est l'ensemble vide. L'ensemble vide. نحط لكم هنا واحد ليكزامبل نشوفوا كيفاش نخدموها. مثلا نعطي اكس او كاري بلس يكاري او كاري، لونسومبل انا اللي بغيت غادي غير نعطيه من راسي ونشوفو. ندير هنا موان 3 اكس بلس 2 y موان 4 est égal à 0. دونك غادي نمشيو نحسبو دلتا. غادي نهزو coefficient de x moins 3 tout au carré plus coefficient de y au carré. Coefficient de z c'est 0 au carré moins 4 fois moins 4 fois d. C'est 9 plus 4 plus 16. 9 plus 4 c'est 13 plus 16 c'est 29. Donc est positif. Donc l'ensemble du point est une sphère S de centre oméga. Les coordonnées de oméga moins A sur 2. Il y a moins 3, il y a 3 sur 2. Moins 2 sur 2, il y a moins 1. C'est 0 sur 2, c'est 0. Et de rayon est égal racine 29 sur 2. ما كاينش هنا باش غادي نسامبليفيو، دونك غتبقى هكا. شو راه ساهله بزاف، مفيهاش شي حاجه معقده، ولكن كاين عاوتاني كيبغي يمشي يقلب على لي دونتيتي روماركابل. جو سي با بوركوا هادي كنفضل انا هاد لا ميثود، هي اسهلهم وكتقبل في الناسيونال، واصلا قريتيها في لوكور. الحاجه قريتيها في لوكور راه مقبوله بلا ما يكذب عليكم شي واحد. الان غادي ندوزو باراغراف واحده اخرى اللي هي l'intersection d'une droite et une sphère. l'intersection d'une droite et une sphère نشوفوا بعدا حنا في الخيال ديالنا نحاولوا نتخيلوها. عندنا واحد لا سفير اون بول، دونك كاين عندنا واحد لا دروات اما يدوز من الداخل، دونك الا داز من الداخل يدخل لو بوين هنا في الاول وغادي يخرج من بوين واحده اخرى. ولا يقدر ما يكونوش تكون لا بول في واحد القنت ولا دروات في قنت اخر، ما يتقاطعوش كاع. الانترسيكسيون دي لونسومبل فيد، ولا يكون كيدوز في نقطه واحده وهنا غادي يكون طونجونت للسفير. دونك كيفاش ممكن نجاوبوا عليها ماتيماتيكمون، كيفاش نجبدوا هادشي؟ اول حاجه خصنا نعرف لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دون droite. لا ريبريزونطاسيون بارامتريك باردون بابي باش تبان. اش كيخصني باش ندير ريبريزونطاسيون بارامتريك دون droite؟ كيخصك فيكتور ديريكتور. شكون هي فيكتور ديريكتور؟ هي واحد لا فيكتور اللي باراليل مع لا droite. واخا ما يمكنناش نقولوا باراليل مع لا droite، ولكن حنا غير باش تبان لينا، باش يبان لينا المفهوم ديالها. دونك راه كاين اون انفينيتي دي فيكتور ديريكتور بور لا droite. شي بعض الخطرات راه ما كتعطاش، ما كيعطوكش الفيكتور ديريكتور، انت اللي خصك تجبدها. مثلا نقولوا حنا واحد لا droite نقولوا اورتوغونال سور، ناخذ حنا كاع التخطيط ستيل اورتوغونال سور لو بلان اللي هو الورقه. منين غادي تجيب انت الفيكتور ديريكتور ديال هاد لا droite؟ غادي تجيبها من فيكتور نورمال ديال البلان. غادي انت عارف الفيكتور نورمال، الا عندك ليكواسيون كارتيزيان ديال البلان غتقدر تجيب الفيكتور نورمال. والفيكتور نورمال شكون هي؟ سي اون فيكتور، سي ان فيكتور اورتوغونال سور لو بلان. الا كانت اورتوغونال على لو بلان راه باراليل مع لا droite، دونك سي اون فيكتور ديريكتور. هادي غير واحد لا سيتوياسيون ممكن نطيحوا عليها في لي زيكزارسيس. دونك المهم حنا اش كيهمنا؟ خصنا فيكتور ديريكتور، وخصنا واحد النقطه كيدوز منها هذا المستقيم هاد لا droite. دونك الا عرفت فيكتور ديريكتور au point appartient à la droite،
ديريكتومون نيت بدون عاوتاني ما نمشي نبقى نكتب بزاف ديال الحوايج اللي كنضيع فيهم الوقت. راه انا كنحاول نعطيكم نيت الاخطاء اللي كنلقاو في الناسيونال، راه شي حوايج جو سي با بوركوا كيديرهم لي ليف. دونك شي حاجه سامبل ما غاديش نضيع فيها الوقت، ما نفكر فيها ما والو، ولكن للاسف كنمشي كنضيع الوقت، كنمشي كنكتب داكشي اللي كتبنا في لو كور كيفاش جات. لا صافي عندك فيكتور ديريكتور بوين باس بار ان بوين ديريكتومون كنقول ريبريزونطاسيون بارامتريك دو droite دي اي، كدير دي اونتر بارونتيز دو بوين، كتفتح هاد اللمه كدير اكس ايتيغال لاكولاد، كدير اكس ايتيغال a fois t plus xa, p fois t plus ya, c fois t plus za، كدير لي كوردوني ديال فيكتور فوا t بلس لي كوردوني ديال بوين اللي ابارتيان لا دروات، وما كنساش بان t ابارتيان ا ار. دوزيام ايتاب ملي كتعطي دابا حنا اش كنديرو، كنقلبو على الانترسيكسيون دون دروات مع اون سفير، كدير ريبريزونطاسيون بارامتريك دون دروات. من بعد اش كندير، تعطينا واحد سفير ديكواسيون كارتيزيان هي هادي. مثلا انا خديت هادي عندها ايكواسيون كارتيزيان، هادي راه ايكواسيون كارتيزيان، راه ماشي بالضروره تكون على هاد الشكل اكسيتيرا، ماشي بالضروره اكس موان ا او كاري بلس y موان بي او كاري بلس زد موان سي او كاري ايتيغال ار او كاري، حتى هادي كتعتبر ايكواسيون كارتيزيان. دونك بور ديتيرميني l'intersection d'une droite avec une sphère, il faut résoudre le système suivant. هاد السيستم شكون هو؟ كدير ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال لا دروات في الاول، وكتزيد له ليكواسيون كارتيزيان ديال السفير. صافي كتزيد هذيك ريبريزونطاسيون بارامتريك كتكتبها هي الاولى. راه في الناسيونال كيوكدوني لا ريبريزونطاسيون بارامتريك كيعاونوكم. من بعد فين كيقولك ديتيرمين لانترسيكسيون كتجمعهم بجوج فواحد لاكولات بحال هكا. من بعد كدير امبليك، اش كدير؟ كتشد هاد اكس اللي كاين في السفير، كدير كترومبلاسيه ب ا تي بلس اكس ا، ليكريتور نوفو ديال اكس. كتجي كتهز هادي كامله كتحطها هنا، ايكغي كتعوضو بهادي، زد كتعوضو بهادي، اكس هنا كتعوضو بهادي وهي غاديه. هذاك الشيء اللي درت صافي. ثاني كطيح من السيستم، كطيح فواحد اون سول ايكواسيون. ملي كطيح في هاد ليكواسيون كتمشي كتحل دير كتقلب لها السوليسيون ديالها، حيت هادي غادي تكون 100% ايكواسيون ديال دوزيام دوغري، وانتم عارفين كيفاش تحلوا ايكواسيون ديال دوزيام دوغري. كتمشي كتحل هاد ليكواسيون في الاخر اما ما تلقاش عندها حل، الا ما لقيتيش عندها حل كاع صافي كتقول مثلا وصلتي واحد ايكواسيون دوزيام دوغري وحسبتي ديالها لقيتيه نيجاتيف، دونك با دو سوليسيون. دونك لانترسيكسيون سفير اس مع لا دغوات دي اي لونسومبل فيد. لقيتي واحد شي نومبر، كترجع لريبريزونطاسيون بارامتريك وكترومبلاسي تي، ترومبلاسي تي باش يخرج لك اكس كيساوي y كيساوي z كيساوي، كتقول لانترسيكسيون دو دي اي اس سون لي بوين سويفون اللي لقيتي انت فين عوضتي تي. حيت ممكن تلقى اما تي كيس اما حل واحد في هذيك ليكواسيون، اما دو سوليسيون. الا لقيتي حل واحد دونك لانترسيكسيون ديالهم راه هو بوين، لقيتي دو سوليسيون راه دو بوين. دوزو هنا لواحد ليكزومبل. يلا d'abord نشوف هاد l'exemple. On va déterminer l'intersection de D et S, D droite, de représentation paramétrique وهذا S de équation cartésienne هي هادي. غادي نمشيو نديرو la solution ديال système. X est égal، نرجعو ل X نشوفو شحال كيساوي de T. Y est égal 5 plus T. Z est égal 1 moins 2T. وهنا غادي نزيدو ليكواسيون كارتيزيان ديال S. moins 4y moins 2z plus 5 est égal à 0. هادشي كامل امبليك. غادي نبقاو نغومبلاسيو x في الاول هو دو تي او كاري، من بعد y، من بعد نغومبلاسيو z.
6 fois 2t, moins 4, 5 plus t, moins 2, à moins 2t. Et enfin, plus 5 est égal à 0. Je vais développer l'écriture. Il y a 4t au carré. Il 25 plus 10t plus t au carré. C'est une identité remarquable. Là, 1 au carré moins 4t plus 4t au carré. Et ici, 12t moins 20 moins 4t moins 2 plus 4t et plus 5. Je me mets de les formes au carré. 5t au carré. 9t au carré. 9t au carré. هادو اللي فيهم t بوحدهم 10t 6t 18t 14t et enfin 18t. هاد les nombres بوحدهم الثاني 26 passe directement à 20 6 moins 2 c'est 4 plus 5 c'est 9 est égal à 0. On peut diviser, on peut simplifier par 9 et il reste t au carré plus 9 plus, pardon, 2 t plus 1 est égal à 0. Ça implique t plus 1, c'est une identité remarquable, est égal à 0. Et ça implique que t est égal à moins 1. Donc, on a trouvé seulement une solution. Donc, l'intersection, c'est un point. C'est un point seulement. Au باش غادي نلقاو هذا البوان غادي نمشيو نغومبلاسيو t par moins 1. Donc, إلا حطينا هنا x إلا عوضنا x moins 1 t moins 1 غادي نلقاو moins 2 y c'est 4 et z c'est t moins 1 moins 2 il y a 2 plus 1 c'est 3. Donc l'intersection de t et s est égale le point A de coordonnées moins 2 حتى هذه l'écriture la صحيحة. L'intersection 4 3 et on ferme la collate. دونك هادشي تري سامبل. ما لقيتيها في الاخر لقيتو هاد ليكواسيون هنا لقينا ايدونتيتي ماركابل دونك السوليسيون ديالها موان 1. دي فوا ما غاديش تبان ايدونتيتي ماركابل دونك il faut calculer delta. الا كان دلتا بوزيتيف دونك on a deux solutions donc l'intersection c'est deux points. لقينا inférieur à 0 donc pas de solution donc l'intersection est l'ensemble vide. دونك شي حاجه تري سامبل خصك تعرف كيفاش تجبد représentation paramétrique. دابا ندوزو l'intersection d'une sphère avec un plan. نشوف هاد لي ديسان باش نفهمو كيفاش ممكن نقدروا نجبدو هاد الانترسيكسيون. لاحظ عندي هنا واحد سفير وعندي هنا واحد بلون طونجونت لا سفير فواحد البوان اش. هذا اي تري لوان لا سفير دونك الانترسيكسيون اي لونسومبل فيد ما كيتقاطعوش كاع. الانترسيكسيون اي لونسومبل فيد. بالنسبه لهذا شوفوا بلون دايز من الداخل ديال السفير وإلا لاحظتو كيشكل لنا واحد سيركل كيشكلو عندنا. بعدا نشوفو الغايون ديال هادي باش فين نلقاو الطرس باش يكون ساهل. لاحظتو هذا وهذا سون بيربونديكولير وهذا هو لو غايون حيت هاد البوان ابارتيان سفير وقلنا اي بوان ابارتيان سفير راه هي لوان د اوميغا باغ لا ديستانس ار. حنا علاش كنقلبو على هادي هاد ار صغيره. مازال غنرجعو ليها ونعرفو كيفاش نحسبو هاد ار صغيره. يلا نشوفو كيفاش دابا كنحدو الانترسيكسيون.
باش تطلع في l'intersection ديال بلان اون سفير كتحسب لا ديستانس entre centre et le plan. راه عرفنا كيفاش كنحسبوا لا ديستانس entre un point et un plan. ملي كتحسب لا ديستانس ما بين بلان و سونتر الا كانت قد ار، عندنا هنا واحد لا سفير دو سونتر اوميغا et de rayon r. وعندنا واحد البلان de calculation cartésien هي هادي. Première étape, il faut calculer la distance entre oméga et p. Alors, عرفنا كيفاش كنحسبوا la distance entre oméga et p. كنديروا la valeur absolue, كناخذوا l'équation cartésienne de p وكنرمبلاسيو x بلي coordonnées ديال oméga على racine carrée ديال a au carré plus b au carré plus c au carré. La norme ديال vecteur normal. Deuxième étape, si la distance entre oméga et p est supérieure ou égale à r, supérieure strictement pardon à r, donc l'intersection est l'ensemble vide. C est égal à R, alors P est un plan tangente à S à point H. H هي la projection orthogonale de oméga sur P. C'est-à-dire مهمة بزاف. هي la projection orthogonale هي la droite qui passe par centre oméga orthogonale على بلان P. كيتقاطعوا في واحد بوان اللي هي H. وهذيك البوان هي البوان طونجونت ما بين P ou S. Maintenant, si la distance est inférieure strictement à R, donc l'intersection est un cercle dont rayon R est égal racine carrée. D'abord, نرجعوا لهذيك اللي قلت لكم قبيله باش نلقاو هذاك R. علاش كنقولوا بانه racine carrée دو R كاري كبيره موان تي. هادي اللي ما بين اوميغا حتى هنا راه هي لا ديستانس اللي حسبنا بين اوميغا والبلون، حيت هذا هو البلون. دونك انا بغيت هادي خدام فيثاغورس اش كيقول بان ار كبيره كتساوي ار صغيره بلس دي او كاري. انا بغيت غير هادي، محتاج انا هادي اللي محتاج هي تيغال ار كبيره موان تي باش نحيد لو كاري ندخل غاسين وغتبقى لي ار تيغال. سي تري سامبل. ولكن بالنسبه السونتر ديالها هو لا بروجيكسيون orthogonale de oméga sur le plan P. هو la droite orthogonale la perpendiculaire sur le plan P. راه l'intersection ديالهم هو السونتر ديال هاد السيركل اللي كيشكل لنا l'intersection ديالهم. l'intersection de P au sphère S، l'intersection ديالهم كيعطيونا واحد السيركل. هاد السيركل راه الغايون ديالها هو R كيساوي racine carrée de R le rayon de sphère moins la distance entre oméga et P au carré. Au centre du cercle ou la projection orthogonale de oméga sur P. حيت من بعد كيقولوك déterminer H. ملي غادي نشوفوا دي زيكزارسيس ديال ناسيونال وغادي نخدموهم باش نشوفوا هادشي اكثر. حاولوا دابا نفهموا الدرس مزيان، وإلا كان شي سؤال حاولوا طرحوه عليا في لي كومونتير ولا في دي ميساج بريفي. ديرنيير باراغراف وهي راه ساهله بزاف. دابا غادي ناخدو حنا غير هاد لوكا ديال بلون طونجونت على سفير اس دون ان بوين اش. دابا حيت طونجونت اش كتكتب طونجونت هي انهم كيتلاقاو غير الانترسيكسيون ديالهم هي بوين وحده لا غير. دونك الا عطاوك واحد لا سفير عطاوك واحد البلون قالك هذاك البلون هو طونجونت السفير في ان بوين اش، وطلبوا لك ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد لو بلون، اش كدير؟ سهله. حنا البلون باش كنعرف حنا البلون اش كيهمنا فيه فقط الفيكتور نورمال. راه اوميغا اش سي اون فيكتور نورمال، راه اوميغا اش سي اون فيكتور نورمال. دونك بور ديتيرميني ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد البلون شوفوا tel que quel que soit n'importe quel point appartient à P. مثلا هادي كي دايره هاد الفيكتور مع اوميغا اش sont perpendiculaires. Donc produit scalaire ديالهم est égal à quoi؟ est égal à 0. donc غادي نقول هنا بحال هاد الشكل غادي نقول M de coordonnées x, y, z appartient à P quel que soit le point
équivalent que MH produit scalaire oméga H la H oméga اللي عجبك est égal à 0 وهذا غادي تجبد الكوردوني ديالها وهذا غادي تجبد لي كوردوني ديالها حيت انت غادي يعطيوك السونتر وغادي يعطيوك هاد البوان غادي يعطيوك انت خصك هادي هي اكس ايكغيك زد باش تبقى تحسب البرودوي سكالير ديالك حتى الاخر وغتلقى ليكواسيون كارتيزيان دو بلان بي. دونك ابخي غادي نحط لكم دي زيكزارسيس ديال ناسيونال الا كاين شي سؤال بخصوص هاد لو كور طرحوا عليا. دونك راه سالينا دابا برودوي سكالير راه حاولنا نعطيو كلشي اللي كيتعلق بهذا الكور. من بعد غادي نعطيكم برودوي فيكتوريال ونشوفوا حتى دي زيكزارسيس ابخي. يلا بون شونس.